السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بجميع متابعي قناة كاراميلا، مرحبا بكم. نتمنى هذا الفيديو ديالي يلقاكم في آخر الأحوال. هذا الفيديو ماشي نعملو ردا على العديد من الإشاعات التي تطال الفنانة المغربية صفاء حبيركو. اللي ما كيعرفهاش فهي ممثلة وكذلك مقدمة برنامج لالا العروسة. هاد السيدة هذه مؤخرا أصبحت تطالها العديد من الإشاعات، ولكن إشاعات اللي مغرضة، إشاعات صفراء، إشاعات اللي ما كتفرحش. شحال من مرة كيطلقوا عليها إشاعة أنها مريضة بمرض السرطان، ثاني طلقوا عليها إشاعة أنها فقدت الجنين ديالها، والبارح خرجت أسوأ إشاعة وهي أنها توفات من بعد الإنجاب ديالها ديال أحد الأبناء. اليوم في هذا الفيديو جيت أنني نبشر محبين ديال صفاء حبيركو بأنها الحمد لله في صحة وعافية. كانوا عندها دي كومبليكاسيون في الولادة ديالها، اليوم فهي رزقت بمولودين بتوأم، ولد وبنت، والحمد لله حتى الزوج ديالها خرج وبشر الجمهور ديالها. إخواني أخواتي، راه الإشاعات من هذا النوع راه كتكون كارثة، راه ممكن أنها حتى تتابع صاحب هذه الإشاعة بشكوى قضائية. وكنتمنى من هذا المنبر وكندعي مع جميع كل من ينتظر مرزوق الله يجي يخرجوا الدنيا في الصحة والسلامة، وأهم حاجة هي كمال الصورة، وكذلك الله يرزق كل محتاج، والله يفك حزام ديال كل وحدة كتمنى هذاك النهار اللي ربي يرزقها فيه الذرية الصالحة. إخواني أخواتي، غادي نخليكم مع هذه اللحظات الجميلة، هذه اللحظات الرائعة للفنانة المغربية الجميلة صفاء حبيركو. وكنتمنى من كل قلبي أن أي وحدة كتنتظر اي مولود كنتمنى لها يا ربي انه يرزقها بداك الشيء اللي تمنات. وكيف ما كنقول لكم دائما، فكمال الصوره هي اهم حاجه. اخواني اخواتي، نخليكم مع هذا الفيديو. السلام عليكم، شكرا لمتابعي قناه كاراميلا. Les amis, bonjour, شخباركم؟ j'espère que vous allez bien. جو سي كو غبرت عليكم بزاف، جو سي كو تكونوا توحشتوني، انا توحشتكم بزاف، سا سي كلير. راكم عارفين الشهور الاخرين ديال لا غروسيس كيفاش كيدوزو، سورتو انا زعما الشهور اللي تندوز منهم صعابين بزاف بزاف بزاف. كنت كنحاول نبارطاجي معاكم لو ماكسيموم اللي نقدر نبارطاجيه معكم. جو نو سو با اون بيرسون زعما اللي كنخبي عليكم شي حاجه. vous êtes une deuxième famille pour moi. الايام الاخرى، هاد الايام الاخرى اللي غبرت عليكم فيها، جو سو باسي باغ دي مومون خايبين خايبين خايبين. تعذبت بزاف. جي با شوازي انني ما نبارطاجيش معكم، ولكن انا من الاول وانا جيتي اليتي لي 3 موا الاولين، وفي الاخر اوسي بقيت ناعسه. دونك ما كانش بالامكان. بزاف ديال الناس، غادي نخلي لكم واحد لا فيديو، بزاف ديال الناس غادي يكونوا شوكي، بزاف ديال الناس اللي ما يتقبلوهاش، بزاف ديال الناس اللي هيقدروا يتقلقوا عليا، ولكن كانوا دي ديتاي اللي ما نقدرش نبارطاجيهم لا مع صحاباتي لا مع مي بروش لا مع ما فامي. فكنطلب من كلشي السماحه معكم حتى نتوما. ما قدرتش نبارطاجي دي ديتاي. بزاف تيقولوا لي واش عندك بنيته ولا وليد، مي لا غروسيس ديالي صعيبه بزاف، نبارطاجي شحال من حاجه. دونك فكرت في اون فيديو. دونك سي بور سا صورت اون فيديو اللي تحاول تبارطاجي معكم فيها بوكو دو شوز، الحاجات الزوينه والحاجات الخايبه. دخلوا شوفوا لا فيديو في سوايب اب وردوا عليا قولوا لي كي جاتكم. Le 14 juillet 2020 عيطت للدكتور زرق، قلت لي صفاء كون بيس me faire